سيدي. ولك يا زلمة بالكمين ممنوع الحكي وممنوع النفس كمان، عم تفهم ولا لا؟ نفس معلش. سيدي. الله اكبر، ولك يا زلمة انا شو كنت عم بحكي من شوي؟ وعم بقول لك نحن بكمين، والكمين ممنوع الحكي وممنوع تتنفس، لك ببتلى فيك بفش نيعك هلا. لا لا سيدي. الله ربي يا زلمة، يرحم ابوك يرحم امك، بقى لها البحصه احسن ما فشوا لنيعك بقى، الا شو في ولك؟ طب نحن مو تعلمنا بالكمين انه سره؟ اكيد سره، لك المكشوف، شو عم نعمل لك هلا؟ لك الميتور ايش عم يسوي بنص الطريق؟ ايه والله. ولك يا حيوان انا كم مرة قلت لك نحن جايين على الكمين بتحط الميتور بين الشجر، كم مرة حكيت؟ بس انت جحش ما بتفهم. مو انا صفيته، انت. انا صفيت.